السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ نحمده ونصلی علی رسولہ الکریم اما بعد بسم اللہ الرحمن الرحیم مرحبا بکم فی لقاء جدید من لقاءات دروس اللغة العربیہ بحمد اللہ تعالی تعلمنا ودرسنا حوارات کثیرہ حول مواضيع شتى. الحمد لله اليوم نتعلم وندرس ونتوجه إلى موضوع جديد، موضوعنا وهو حوار حول الرحلات الدعوية. رحلات جمع هذه الكلمة مفرد رحلة بمعنى السفر، يعني قام برحلة إلى الجبل، يعني قام برحلة إلى المدينة إلى فلان. رحلة معنى ارتحال من المكان للسفر، كما قال الله تبارك وتعالى إيلافهم رحلة الشتاء والصيف. وأيضا يقال كانت رحلتهم متعبة، يعني سفرهم تنظم الخطوط الجوية، يعني سفرهم يعني متعبة. وأيضا رحلات يومية، يعني يومية سفر. الدعوية هذا من دعوة، كما أن جماعة المبلغين وهم يخرجون إلى الرحلات إلى الدعوة وإلى السفر، فيه يدعون الناس إلى الله تبارك وتعالى وإلى الصلاة وإلى دين الحق. هذا حوار حول الرحلات الدعوية، یعنی تبلیغی سفر کے حوالے سے آج کا گفتگو ہے. مرحبا بک یا اخی، اہلا وسہلا بالاخ العزیز، خوش آمدید. عفوا، هل خرجت في الرحلات الدعوية؟ کیا آپ دعوت کے سفر میں کبھی نکلے ہیں؟ یعنی هل خرجت في الرحلات الدعوية، یعنی في السفر الدعوية. نعم یا اخی کیف لا. وأنت، يعني وأنت هل خرجت في الرحلات الدعوية؟ وأنا كذلك خرجت ل3 أيام، يعني أنا كذلك كما أنت خرجت، أنا أيضا خرجت ل3 أيام، میں بھی 3 دن کے لیے نکلا. في أية جماعة ألحقت، شکلت، کون سی جماعت میں آپ کی تشکیل ہوئی، آپ مل گئے. في أية جماعة شكلت. انضممت إلى الجماعة السابعة، انضم ينضم انضمام، مل جانا، میں 7ویں جماعت کے ساتھ مل گیا. لأنني تأخرت عن التشکیل، تشکیل سے جو ہے وہ میں لیٹ ہو گیا. تأخرت عن التشکیل. من كان أميركم، يعني حينما نحن نذهب إلى الرحلات الدعوية تشتمل هذه الجماعة كثير من الناس، قرابة 15 فردا أم 12 فردا أم 20 فردا. وفي هذه الجماعة يكون لها أمير. هذا الآن يسأل من كان أميركم حينما خرجت في الرحلات الدعوية؟ كان الأمير زين العابدين. إلى أين أرسلتم؟ بعثتم، وفدتم. الإنسان حينما يريد أن يخرج في الرحلات الدعوية وكبارنا وأميرنا وهو يرسل هذه الجماعة إلى منطقة خاصة وإلى مدينة خاصة وإلى مكان خاص. وهذا الآن إلى أين بعثتم؟ إلى أين وفدتم؟ أرسلنا، بعثنا، وفدنا إلى منطقة فلان.
وَأَنْتُمْ یعنی وَأَنْتُمْ إِلَىٰ أَيْنَ بُعِثْتُمْ نحن ارسلنا الى منطقہ ہم بھیجے گئے فلاں علاقے کی طرف. فی ای مسجد نزلتم کون سی مسجد میں آپ اترے یا اقمتم آپ نے قیام کیا. نزلنا فی مسجد ابو بکر وانتم اما نحن فقد نزلنا فی مسجد زکریا اور ہم جو ہے مسجد زکریا میں ہم نے قیام کیا.